تبعوا معنا la vidéo وشوفوا التطورات تاع جواز السفر الجزائري. السلام عليكم خوتي، و j'espère راكم bien ان شاء الله وصحة فطوركم. درت لكم هاد la vidéo spécialement باش نوريكم le site officiel تاع Passeport Index اللي تعرف الدول اللي تدخلهم sans visa بال passeport الجزائري، والدول اللي تدخلهم ب e-visa بال passeport الجزائري، والدول اللي تدخلهم بفيزا عند الوصول بال passeport الجزائري. خوتي راه كاينه واحد الدولة مهمة بزاف رجعت visa électronique، وكاين دول اخرين ثاني شابين بزاف وملاح بزاف راهم visa électronique. خوتي تبع la vidéo غادي تعرف كاع الدول اللي تدخلهم بالجواز السفر sans visa، واللي visa vignette، واللي فيزا الكترونية، والدول اللي visa en arrivant. L'essentiel رانا في le site officiel تاع ال Passeport Index. كاين واحد البلاد كانت فيزا دروك راهي électronique، دوك نحكوا عليها خوتي. L'essentiel les sans visa كاين 20 دولة نجمو ندخلوها sans visa. هادو اللي بالاحمر تلقى يا e-visa يا visa required. Visa required c'est-à-dire déposer un dossier، d'accord، وتجي vignette مطبوعة في le passeport. وكاين e-visa كيما l'Albanie، هادي e-visa. كاين e-visa اللي تجي بالاحمر، كاين e-visa اللي تجي بالازرق. E-visa بالاحمر معناتها ça dépend الا تدي و ça dépend الا تخرج من المطار. L'essentiel Albanie e-visa كيما l'Arménie e-visa 120 jours، بصح شاولا تديها officiel وتخرج من المطار officiel. كيما اذربيجان e-visa 30 jours وتديها officiel تخرج من المطار officiel. كيما l'Australie e-visa شاولا بالاحمر، ماشي كيما l'Arménie ولا اذربيجان، c'est-à-dire صعيبة شوية ماشي officiel تديها. Bahamas e-visa، بحرين e-visa، Barbade visa free. اي دولة بالخضر c'est-à-dire رفد كابا تاعك وقلع، شري billet d'avion وقلع، sans visa ni électronique ni vignette. خاوتي Bélarus، Belgique، Belize visa required، Bénin visa free، Bolivie visa on arrival sinon e-visa، c'est-à-dire تقد ديرها من الجزائر، تبغي تقلع direct تشري billet d'avion وتروح، كي توصل المطار يكاشو لك وتدخل عادي. Visa on arrival c'est-à-dire فيزا عند الوصول. Brunei visa required، Bulgarie، بوركينا فاسو خلينا منها. هذا هو ال site تاع Passeport Index، دوك نخليه لكم في صندوق الوصف خاوتي. Cap-Vert visa on arrival، Colombie e-visa، visa on arrival Comores، الكونغو e-visa. هادي pré-enrôlement، كي تكليكي على la flèche عندك واحد les renseignements تعمرهم وتروح خويا وطير. كوبا لازم لك tourist card pendant 90 jours، généralement تديها كي توصل. جيبوتي visa on arrival sinon دير e-visa من الجزائر. Dominique visa free pendant 21 jours. L'Équateur visa free pendant 90 jours. سالفادور لهنا تكليكي على appliquer تروح تابليكي. غينيا ايكواتوريال e-visa. Gabon e-visa pendant 90 jours خاوتي، يعطوك فيها 90 jours. Gambie visa free فيها 90 jours. كاين دولة كانت visa normale ولات électronique، سما سهالت شوالا ال risque فيها في المطار. Liban عندك visa on arrival يعطوك 30 jours. ماذا؟ كيما سنغافور e-visa، شو الفيزا تاعها شوية صعيبة خوتي. E-visa هادو اللي بالاحمر هي تبقى سهلة على visa required اللي vignette كيما Slovaquie، Slovénie، les pays d'Europe. اي واحد عنده سؤال ولا خوتي يخلينا في les commentaires نجاوبوه. La Thaïlande e-visa. La Corée du Sud راهي e-visa خاوتي، كي تدخل في le site تكليكي عليها يخرجك في الكيطه، كيطه هادي تعمر. يبعثوها لك في ال mail وتقلع normal خاوتي. هذه كي طال هنايا منا دير la procédure تاعك باش demander visa، باش demander visa électronique pour la Corée du Sud. شاولا يبقى le risque في المطار خاوتي. اي حاجه خلوا لي في les commentaires، راني نجاوب عليكم خاوتي. والسلام عليكم وصحه سحوركم.